السلام عليكم. انا مشاهدين واحد من البيعة والشرايه اللي كيفرشوا في قصر الخيريه. اليوم كان جات واحد الحملة ديال تحرير الملك العمومي، وسيدي راه جينا جروا عنا وحنا راه فراشه في هذيك البلاصة في قصر الخيريه. حنا سيدي راه ما عندناش البديل من غير هاد البيع والشراء اللي كنديرو. حنا ما عندنا لا خدمه، ما عندنا حتى شي مورد العيش من غير الفراشه. انا سيدي حنا عندنا الكرا وعندنا مسؤوليه. حنا القوت ديالنا لما جبنا من هذيك الفراشة ما كاينش من غنجيبوه، وحنا مع النظام. هادشي اللي كدير الحكومة باش تحارب العشوائي وتحارب تحرر الملك العمومي، حنا مع هادشي، حنا معاكم وحنا راه منكم. حنا بغينا البديل لهادشي. حنا حيتونا البلاصه، جريتو عنا من البلاصة اللي كنترزقوا فيها. الله ديروا لنا البديل، درنا شي اسواق نموذجيه وديروا معنا تسهيلات باش حنا نلقاو باش نعيشوا، باش نخلصوا الكري ديالنا، حيت حنا ما عندناش واحد المورد العيش من غير هذا. واحد العدد ديال البيعة والشرايه راه كيعانيو، كاين اللي عندهم ناس مرض بامراض مزمنه، كاين اللي عندهم مسؤوليات، كاين اللي عندهم كريديات، كاين اللي عندهم الكرا، كاين اللي الرهين. كل عالم به غير الله، عالم بينا وبهم غير الله سبحانه وتعالى. حنا ديروا لنا البديل، حنا ما طالبين والو. حنا راه باغي المغرب ينظم كاس العالم في واحد الحلة اللي تكون باهيه وتكون فيها المغرب يكون نظيف ويكون في واحد الصورة اللي لايقة بالمغرب وبالناس ديالو. هذا هو الضرر اللي كنحسوا به.